1 لتوتنهام إلى الآن. نبي خطير خطير. الرابطة هناك. صفوا صفوا صفوا. هذا هاري كين، هذا لوكاس، هذا اريكسون. فنانين الانجليز، فنانين. كرة انساب انسياب وياه. الاليانز ارينا، ونتيجة 2-1، يبدو انها راح تنتهي على هالشكل. والسلام عليكم.